عاملين ايه؟ فيديو النهارده ممكن نقول مختلف شويه. هو ولا للاطفال. هو النهارده لطلبه كليه خدمه اجتماعيه، بالخصوص فرقه تالتة وفرقه رابعه. تعالوا النهارده نتكلم شويه عن السؤال اللي اتكرر كتير جدا بقاله اكتر من اسبوع. كل الطلبه مش عارفين يختاروا ايه المكان اللي هينزلوا فيه يتدربوا عملي، علشان طبعا خدمة فيها تربية عملي. ننزل فين يا دكتور؟ ايه المكان اللي هتبقى فايدة لينا، وايه المكان اللي هنستفاد منه، وايه المكان اللي مش هنستفاد منه؟ نقرب كده شوية ونبدأ. احنا عندنا دلوقتي، طيب ايه هي المؤسسات اللي ممكن تفيدني انا شخصيا او هيبقى ليها فايدة ليا، سواء كان في التدريب او فيما بعد في المستقبل هيفيدني بايه؟ طيب تعالوا بينا نتكلم اول حاجة عن المجال التعليمي، لان دوت اقرب حاجة لقلبي. يعني انا بحب جدا المجال التعليمي، وبحب جدا التدريس وتوصيل المعلومات لاي طالب. في طلبة اصلا مخلصة ثانوية عامة وهي كان عندها امل ان هي تدخل كلية اداب وكلية تربية، لان هم بيحبوا مجال التعليم، ودخلوا خدمة، مع ان الخدمة دي من اجمل الكليات، لان الناس مش فاهمة يعني ايه خدمة اجتماعية وايه هي كلية خدمة اجتماعية. دي ممكن نتكلم عنها في فيديو لوحده. طبعا فيديو واحد مش هيكفي ان انا اقول كل حاجة ولا كل تفصيل عن كلية خدمة اجتماعية. والله لو عملت 100 فيديو مش هعرف اخلص من مميزاتها حاجة واحدة حتى. طيب خلينا بس يعني خلينا ممكن نتكلم عليه في فيديو تاني. تعالوا دلوقتي نتكلم عن المجال التعليمي. المجال هيفيدنا بايه؟ المجال التعليمي مبدئيا ان انت لما بتروحي اصلا مدرسة مش بتقعدي في الاوضة او الكلام ده كله، بيطلعوكي اي حاجة فيها احتياطي. مثلا مش موجودة بيطلعوك احتياطي، مثلا مستر مش موجود بيطلعوك احتياطي، وهكذا. طيب بتعملي ايه مع الولاد؟ بتقعدي تتكلمي معاهم، بتقعدي تشرحي لهم حاجه. مثلا لو انت عندك القدره انك تقعدي تشرحي لهم، مثلا مدرس العربي هو اللي عنده مشكله ومش جاي، يبقى انت بتقعدي وتشرحي لهم عربي، بتقعدي تشرحي لهم دراسات، بتقعدي تشرحي لهم اي حاجه من اللي انت تقدري تشرحيها. تمام. طيب ايه اللي برضو ممكن يفيدني تاني؟ الحوار كله ان انت لو قدرتي انك تعملي دبلومة صغننة قد كده في خلال 7 شهور بالظبط، بعد ما تخلصي الكلية بتبقي مدرسة في اي مدرسة انترناشونال او اي مدرسة برايفت، مدرسة خاصة تقدري تشتغلي فيها مدرسة رياض اطفال كي جي 1 وكي جي 2. طيب وايه تاني؟ تقدري ان انت في المدرسة اللي انت اشتغلتي فيها 2 ورا بعض، لو اثبتت وجودك، او سنة. يعني هو على فكرة عادي، يعني في ناس بتقولي انه مش هينفع ان احنا نقدم في المكان اللي قدمنا فيه مرتين ورا بعض. لا، كان في ناس بتقدم في السنة اللي بعديها لما بيبقى في مكان بياخدوهم عادي جدا، مش بيقولوا لهم لا انتوا كنتوا السنة اللي فاتت موجودين معانا. الموقع نفسه ما يعرفش انت كنت فين في السنة اللي فاتت، لان ده بيبقى موقع جديد ومؤسسات جديدة وهكذا. تمام. طيب بعد كده لو انت اثبتي وجودك في المدرسة دي وخليتي كل المدرسين اللي موجودين يحبوكي ويبدأوا ان هم عارفين ان انت شطورة وبتحبي الولاد ومش عارفة ايه، هيعينوكي في نفس المدرسة حتى لو بعقد ابتدائي، وبدأت ان انت تشتغلي معاهم في المدرسة وتجمعي الطلبة اللي حبوكي او اللي حبوك، وتبدأ تشتغل معاهم دروس تأسيس عندك في البيت، هتروح لهم وهكذا. يبقى انت عملتي حاجتين في الموضوع ده، ان انت قدرتي تعيني نفسك في مكان كويس، وكمان قدرتي يعني تجمعي الولاد وتشتغلي معاهم دروس كتأسيس في البيت، مع ان انت تعملي الدبلومة البسيطة ديت من عين شمس 6 شهور، وتبقي احلى مس او احلى مستر في مدرسة انترناشونال او مدرسة خاصة زي ما
ما بحبش الاكاديمي، اعمل ايه؟ تعالى اقولك تعالي اعملي ايه. ما بتحبيش الاكاديمي؟ بصوا تجنبوا تماما اي رعاية مسنين. ليه؟ لان رعاية المسنين بياخدوكم ويودوكوا بيخلوكم تقعدوا مع حد من المسنين، والكلام دوت انا شفته كتير جدا مع ناس زمايلي لما احنا كنا في التدريب، وفي طلبة بعديكم كتير لما راحوا الموضوع بقى بالنسبة لهم صعب جدا، بقوا يقعدوا مع الناس المسنين دول او الحالات اللي موجودة في الدار، وقعدوا معاهم كتير والكلام ده كله. فإنهم بكل حاجة، أكلهم وشربهم ولبسهم ونومهم ومش عارفة إيه والحاجات دي كلها. طيب إيه تاني؟ كل حاجة تخص الصحة النفسية زي أبو العزائم والكلام ده كله حلوة جدا جدا. أبو العزائم كويسة بس للي كانوا جايبين مجموع جيد جدا، هي مش بتقبل غير بمجموع جيد جدا، وليها شروط كتير. والله لو شروطها منطبقة عليك أو منطبقة عليكي على طول، واثبتوا برضو نفسكم في أي حاجة تخشوها أو أي حاجة تعملوها. في عندكم التضامن الاجتماعي حلو، رعاية الشباب في الجامعة وسط، لا حلوة ولا وحشة. كل الحاجات اللي أنا أقول لكم عليها اللي جاية دي كلها حاجات إدارية فيها ورق، تمام. عندكم رعاية الشباب اللي في الجامعة، وعندكم التضامن الاجتماعي، وعندكم أي مكان زي مثلا مستشفى، برضو ده كله إداري، مستشفيات. مجال الصحة النفسية في أبو العزائم مش هتدخلوا عند حالات لسه مثلا، يعني مش هتروحوا لحالات، لا ده انتوا هتبقوا قاعدين في أوضة لوحدكم. ممكن يجيبوا لكم حد كان اصلا تعبان وخلاص بقى كويس، يجي يقول لكم كانت تجربته عامله ازاي، مش اكتر. يعني مش هتخشوا تعالجوا مع حالات، لا، هتبقوا برضو قاعدين ورق بيخلص، الدكتور قاعد معاكم بيشرح لكم بتعملوا ايه ما بتعملوش ايه، الحاجات اللي ممكن تعملوها لو مع حاله بسيطه او مع حاله عندها مشكله قويه او الكلام ده كله، تمام. المستشفيات الحكوميه العاديه حلوه برضو، شغلها اداري، مش حلوة قوي، مش واو، لا هو الواو قوي ابو العزائم. وزي ما قلت لكم مش بتشوفوا حالات، لا انتوا بتشوفوا حد كان اصلا كان مثلا مدمن او حاجه وبتاع، بعد كده بيمشي يعني. طيب عندكم ايه تاني؟ عندكم في مراكز التخاطب، اي حد نزل في التنسيق في اللينك او المؤسسات اللي نازله اي مركز تخاطب بيعيد عليك او مش بيعيد عليك، سواء كنت ولد او بنت، اتمنى من قلبي بجد ان انتوا ما تسيبوش حاجه زي كده. لو عندك القدره او عندك القدره انك تروح اي مركز تخاطب، امشي فيه باي شكل من الاشكال. كفايه بس اني لو خلصت الفتره التدريب انك تاخد شهاده من المركز انك اتدربت معاهم سنه في مركز التخاطب. صدقني هتبقى حلوه جدا جدا في السي في بتاعك او بتاعك. طيب ايه تاني؟ كل واحد مننا عايش في مكان او عايش في منطقه فيها زي مكان، المكان دوت بيخلص كل الاوراق وكل حاجه تلاقي. يعني مثلا اللي عاوز يقدم بعد كده خدمه عامه ده بيخلص في الورق، مسافر ده بيخلص ورق ومش عارفه ايه. يعني بيبقى كل مكان فيه زي مؤسسه تبع التضامن الاجتماعي بيتخلص كل حاجه الورق بتاعي. لو انتوا في فرقه ثالثه او رابعه وسمعتوا عن حاجه، سمعتوا عن الخدمه العامه، يعني في ناس تقول لك ايه، روحي المكتب اللي تبع المكان اللي انت عايش فيه، خلص الورق دوت او قدم فيه او الكلام ده كله. فالمكان دوت بيبقى حلو يعني بنسبه مثلا 60% انك تشتغلي فيه. بس
بس بيبقى حلو يا جماعه لو انتوا هتشتغلوا فيها بعد كده، لكن لو انتوا مش هتلاقوا شغل فيها بعد كده، او انتوا مش حابين الشغل الاداري او شغل الاوراق والكلام ده كله، يبقى بلاش منها. تمام. تمام. اي بقى اماكن او مكاتب للمعاشات برضو حلوة للي هيشتغل بعد كده، او للي هيبقى عنده حد يقدر ان هو يشغله في المكان ده. لكن الحاجات القوية جدا اللي تقدري تشتغلي فيها بعد ما تخلصي الجامعة وبعد ما تخلصي التدريب خالص للمستقبل هي المدارس، وبعديها لا سوري، اول حاجة مراكز التخاطب، وبعد كده المدارس، وبعد كده اي حاجة تخص الاداري، يعني مثلا الحاجات اللي بتخلصي فيها المعاشات، او اللي هو حاجات تبع التضامن الاجتماعي او الكلام ده كله. في حاجة الحاجة اللي نسيتها اني مراكز الشباب. مين فيكم بيحب مراكز الشباب؟ بصوا، هي فيها ميزة واحدة، الميزة ان ما فيهاش شغل كتير للي يشتغل اصلا في الجامعة. يعني لو في طالب او طالبة بيشتغلوا في الجامعة يقدموا عادي في مركز شباب، هو كده كده ملوش لازمة بايه؟ بحتة ان انت مش هتشتغل اصلا او مش هتشتغلي نادي. ده لو انت حابة تقدري تشتغلي في نادي عادي، لو انت حابة ان انت تشتغلي بعد الجامعة في نادي مفيش مشكلة، وده برضو شغل اداري. تمام. لكن لو انت عايزه دلوقتي شغلك اللي انت بتشتغليه وانت في الجامعه، او الشغل اللي انت بتشتغله وانت في الجامعه حاجه حلوه ليك او ليكي، وبعد ما تخلصي الجامعه هتكملي برضو فيه، يبقى ريحي دماغك وقدمي في مركز شباب. تمام. وبعد ما تخلصي اشتغلي بقى في الشغل. وبكده اكون كده انا اعتقد خلصت كل المؤسسات اللي ممكن تنزل لكم في المؤسسات اللي تنزل لكم في التدريب. اخر حاجة حابة اقولها لكل واحدة ساكنة في التجمع، او كل واحد ساكن في التجمع، نزل لكم مدرسة العلم حلوة جدا ومحتاجة اصلا مدرسين. يعني لو خلصت او خلصتي التدريب بتاعك وهم كويسين، صدقيني هتشتغلي فيها او هتشتغل فيها، او على الاقل هتعمل الدبلومه او هتعملي الدبلومه اللي قلت لكم عليها، وهتبقوا برضو مدرسين فيها كي جي 1 وكي جي 2. يا رب يكون الفيديو عجبكم وتكونوا استفدتوا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. باي باي.